بمناسبة اليوم العالمي للبيئة، شركة ريضا تتناشد الجميع باش يحافظ على الشواطئ ديالها. جينا لهنايا كنشاركوا واحد المبادرة اللي قامت بها ريضا ومشكورة، وكنطلبوا من جميع الناس اللي المصطفين ما يبقاوش يسيبوا زبل ويحافظوا على النظافة ديال الشاطئ. بمناسبة اليوم العالمي للبيئة نشارك شركة ريضا المحتضن بهذا المناسبة في حملة تنظيف الشاطئ، ونشكرهم على هذه المبادرة الطيبة بهذه المناسبة، ونتمنى أن إن شاء الله أن هذا اللواء يبقى يرفرف في شاطئ الأمم. جينا هادي شهر، جينا لهنا لقينا الأزبال كثيرة، نتمنى تكون هادشي كل عام، ويمكن كاع تكون شوية قبل من هاد الوقت. اليوم جينا في بلاس دي ناسيون باش نشاركوا في عملية تنظيف الشاطئ. Aujourd'hui on est très content pour venir ici à la plage des Nations à Kenetra pour être des bénévoles ou volunteers et de notre planète Terre et stopper le réchauffement climatique, je pense. النظافة من الإيمان، علاش ما نحافظوش على شواطئنا باش كل شيء يستافد منها ويجي لقى ذاك البحر نقيقي من يجي في الصباح ووليداته.